سلام سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركو نيشانالي بيتساب كمي تخانو كل سلام اكزابير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون بابي زالهم هو سلامكم بزحترف كل اللي بعلت مولة تسفاية انكو عدما نوشانالي بسلام بزاقم نيلو معنتي فيديونا زخون كعاني كمزات رئيوها لهم بناي حتتاتكم مسارات أيام هذه أزنيهم مالتيو نحتهم مسارة تاينيرو نايميت نربعن كاري كاب سارة جمير كاس كاب هدم كم أول وش ديفنيشنج سرحلنا لكم نيركم منا ناي سارة ساريح لكمية ناي هدم مقول ساريح لكمية من البات جين مالتيو زي رأخ موتوخينكم من لسلكم قدني تحرك المسامن يخانيو ده حدا قاعد مخلص لسه ما عالتي خوني سريحة يلا خويا ملسلكم مفتنا كده محزي فيديو تحتي تريقوا تخليهم مالتيو دقاقي بنا تساريحنا يو سالس لازم شلتو حلف لكم رأي ولو ما عنتقل ناي فينيشنك صراحتي ناي بلوكيتنا ناي بهذا السنة ندي بيعجو حزان سمين تون بلوكيتني أخلنا نزل لنا هالرأي قدمي نابزا فيديو محلافيقن كم زي أتبل كومنت صحيفات اللي نيرانا كم زي أتبل مالتي سلام وين حفتي إنا مسيك ارتا نمنتا إخي تهدالوي نايميتن عسر حامبشتن كاري سالت اسكع مهدمي كندا يود أني إلاكس أي سرح خلين حز دمو فيديو كنت سرح لي بتسفى قصبيك يزيادة نالت النية سامري يزول زلو سامري معاري مالتيو أنا أدالي كل خاتكم بتخطات الدي بدعم زفتوكم من زخوركم من إخهم مالتي نقول لخاتكم مع رأي زريكم نقول لخاتكم لما يفتوكم من يخبركم من مالتينا أنا أدالي خنن حدا زي رأخبوك خوني خيل كلاك عني سامرية حفتي مالتيو 225 كارينا 240 كاري تمساسال يوزنيو مالتيو مالت ني 15 كاري ينبر 225 كاري حدث كهربعة خلاص كسرح خل حزي ني 225 كاري لتساريح حلكي ياويو زمز أوجس ياوينا مستميتنا 4 كاري نسروح زلنا ياويو مالت ني 15 كاري ناي ميترون فرعان يا ذني تكمبر من زمز أولينات يولدنا مستسرح زلنا تماسات هرس لزخانة بوجم متوصل تخيلي خلنا خوخ عن مزحته أنا بعلي 240 كاري للسرحة ونعوير ما تفهم بلا السرحة بدي خالوت من البات بعد ما يطيقها خوني خل نيتجزا بلانو سرار حوريها خوني خل النازروز رقم 195 كاري لنا 240 كاري تمساس هرس لزخانة بوجم متوصل تخيلي مالتيو سامري حفتي ناي كرتا نس لزي راخو بنبر خوخ عنقي الطقالي دقاقي مخسر حخلوه تسلس لسلشو بوشت مسمر ترخونه تخليخو مالت كافتا مكري أنا كم بعلي نايسوج إن كثير دنيا أفسدتني رأيه تاي حليفة بخمي أنا كمان بالعل بتعمج إنه أتنسك كفتن تدنك بفلاي لما بتعمي تنقطي من منقة كبالا شو نيدلن كأخ بتعمي يزج إنه تيبك أخايم ياخونك محليفس بقى خمسة أقدر بس نقول نقدر كفاليت أيو كفالت كزاجاجو أخوان اللي سلازلي بتعمي يزجنا أنا كم زخماي زخون كم مثلي حد سوى دمو منهم قديش هاي من بقى يقد شيء زخون يخون بقى منهم زي قد شيء نهو تفضلوا أي مثلا لنا زر جن حفشاوي نايس الدث نجاري فلت أيه بزعجة قتي فلت أيه بزعجة زام مسرحي فلت أيه انتي تحلفها بسدش خين كابت هلي سرحي وزحك كاتوجاج أجهلا أزي سلازرد أنجن حفشاون إشتن مخرط وسرعتو خين كنو لا بزعادنا يتجزا مسرحين تايود لكن ده يلي كنت يكون حفشاو بقى بزعوا عجز الله بزعوا يكونوا بدي بزعوا حد نجر حفشاو كاي يكتمهارو ترى انت اللي كنجن كل فيديو صراحة يكون سلسلة شو سلسلة دقائق نعيب وجد مسمى كرهان ترى ليخن بزيرو تشعتن 5 تشعتن سوسن حدن 5 تشعتن سبعيلكم بوجد مسمر ترخوني تخليهم مالتيو دقمية 0 تشعتن 5 تشعتن سوسن حدن 5 تشعتن سبعيلكن بوجد مسمر بقاطتها ويكعني بتليجرام صحافة عليه ما بزيلة ما بوجد مسمر حدا حساب كنو هال نخيرنا مالتي لك عبيد وينا أنا ما يدالب مباركس نايلو معنتي ناي فينيشنج صراحتي نهار رئيس سرت سريتنا هدي من عنا ورا لو ما عنتر ما فينيشنج نهار مالتي فينيشنج كده مجمرة كبلوكيت مكفاليات جمر دحر بلوكيت زلا دمو ناي مبراتي ناي سوكيت
እዚ ኮንዲት ምግጣም እዩ ዘሎ ካብኡ ድማ ይግረፍ ሙልኢት ይምላእ ካብኡ ፊኖ ይግበር ማለት እዩ። ያው መብራህቲ ተደሊኹም ኣብ ብሎኬት ተደሊኹም ከዓ ሓደ ሸውዓተ ግርፍያ ምስ ተገረፈ እዩ ኮንዲት ተእትውልና ዝሮ ናይ ብሎኬት ነገር ክነግረኩም ሎማዓንቲ ብሎኬት ናይ 140 ካሬ እንግዲህ 140 ካሬ ብበዝሒ 10 ብ14 እያ ዝሮ 12 ወላ ብ12 ይኹን ካሬ ሓደ ዓይነታት በፅና ክንደይ ብሎኬት ይውድአና እንተይልና ዙርያ መላሽ ብ4 ማዕዝን ይዕፀ እዩ ካብቲ 4 ማዕዝን ናይ 3 ሜትሮ ብቻ ካንሸሎ እንሄታ እንርጋዕ ቤት ወይ ማዕሪ እስካብ 2200 ተኣኽለና እያ ዝሮ ግን ያው ብሎኬት ይስበር ወይ ባላሾ ወይ ከዓ ሓደ ነገር ስለ ዝኾነ 1-2-300 ተዘጋጀናሉ ኣይጎድአናን እስካብ 2005 ተዘጋጂና ትርፊ የትመ ይኸይድን ያው ላዕሊ ማይ መፍሰሲ ዙርያ መላሽ ትገብሩሉ ማለት እዩና ብሎኬት ከምዚ ኣትውድ እስካብ 2500 ኢልኩም ሓዝዎ ማለት በቃ ከምዚ ብፍላይ ድማ ውሽጣ ኣንጎሎ ዝበዝሕቶ ኮይኑ ንእሽተይ ትርፊ ክወስድ ስለ ዝኽእል እስካብ 2500 ኢልኩም ትሕዝዎ ድማ ይመረፅ ዝኾነ ይኹን ኣሓማ ዋላ 2000 ሕብረታት ትወድእ 2000 ኢልካ ይዘጋጆን 2003 2005 ትርፊ ጌርካ እዩ ኣቕሓ ዝዘጋጆ ማለት እዩ ምክንያቱም ገዛኹም ኣማራፂ ገይሩ ክስራሕ ኣለዎ ተሓደ ክባላሾ ከለ ሓደ ስለ ዝኾነና ዝሮ ግን 2005 ኢልኩም ሓዝዎ ትርፊ ምዝግጃው ጽቡቕ እዩ ናይ 2005 ቅርሺ ናይ 2500 ብሎኬት ክንደይ ቅርሺ ይውድእ ደሞ ዕዳጋ ብጣዕሚ ስለ ዝቀያየር ሓደ ስሚንቶ ብጣዕሚ ይኸቢሩ እኒሆ ሓዚ ብሎኬት ክባር እዩ ኣብቲ ዝሓሰረሉ ግዜ ተፀቢኻ ምግዛእ እዩ ማለት እዩ እና ሒሳብ በቲ ዘሎ ዕዳጋ በዓልትኩም ተባዝሕዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ካልኩሌተር ኣቲኹም ክንዲዚ ኣቕሓ ብክንዲዚ ቅርሺ ኢልካ ምብዛሕ ቀሊል ነገር እዩ እና ናይ ብሎኬት ከምዚ ይመስል ካብኡ ከዓኒ ብሎኬት ምስ ተዘጋጀኹም ይንደቕ እዩ መንደቒ ስሚንቶ ክንደይ ይኣኽለና እንተልኩም ስሚንቶ ብዛሕ ኣይውድአኩምን በዝሒ እንታይ እዩ ዝውድእ ሓሸዋ እንግዲህ ክብራት ኣሕዋተይ 140 ካሬ ደጊኣን ውሽጣን ነዲእኩም ንኽትልምፁ ብሓደ ግዜ ኢኹም ሓሸዋ ተምፅኡ ሕዚ ናይ መንደቕ እኒሆ ናይ መግረፊ ናይ ሙልኢት ምናልባት በሳልሳይ ታይ ነው ፊኖ ከዓኒ ወይ ቻክ ትገብርዎ ኢኹም ወይ ከዓ ፊኖ ትገብርዎ ኢኹም ድሓን ብናይ ፊኖ ጌርና ንስራሕዮ እሞ ሓደ ቢያጆን ፈርዓን ክውድአኩም እዩ ማለት እዩ ሓደ ቢያጆን ፈርዓን ሕፃ ክውድአኩም እዩ ዙርያ መላሽ ንሐፀሪታና ካብኡ ከዓኒ ናይ ውሽጢ መንደቕን ግርፍያን ልስንን ፊኖን እዚኣ ሓደ ቢያጆን ፈርዓን ሕፃ ትውድአኩም እያ ሲሚንቶ ከዓኒ ባይ ዘ ወይ ብሎኬት ምስ ብሎኬት መስርሕ እየ ዝብለኩም ዘለኹ ብሎኬት ኣብ ገዛኹም ክትሰርሕዎ ኢኹም ምግዛእቶ ኮይኑ ግን ምናልባት ሓደ ቢያጆ ብቻ ክውድአኩም ይኽእል እንድሕር ብሎኬት ኣብ ገዛኹም ትሰርሕዋ ግን ካብ መንደቕ ጀሚርካ እስካብ መንደቕ ጀሚርካ እስካብ ብሎኬት እስካብ ልስን ዘሎ እስካብ መንበሳልሳይ ልስን ዘሎ ሓደ ቢያጆ ፈርዓን ብሎኬት ካብ ደገ እንድሕር ትገዝእዎ ኮይንኩም ግን ሓደ ቢያጆ ይኣኽለኩም እዩ ማለት እዩ ሓደ ቢያጆ ማለት መንደቕና መለሰኒ ሓደ ቢያጆ ይኣክል እዩ እንድሕር ብሎኬት ኣብ ገዛ ስራሕ ኮይኑ ግን ሓደ ቢያጆ ፈርዓን ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ ሕዚ እንታይ ይቐሪናሉ ይመስለኩም እንድሕር ብሎኬት ኣብ ገዛ ትሰርሑ ኮይንኩም ብሎኬት መስርሒ ፃፀር ከለይኩም ይፃፀር ማለት እዚ 01 ዝበሃል ኣሎ ናይ ብሎኬት መሕወስና እሱ ደሞ ሓደ ቢያጆ ተውርዱ ኢኹም ዋላ ግማሽ እውን ተውርዱ ትኽእሉ ኢኹም ግን ሓደ ቢያጆ ተዝኾን ድማ ይምረፅ በር ግማሽ እውን ተኣኽለኩም እያ ማለት እዩ ለዚ ናብ ሕፃ እቲ 00 ዝበሃል ፃፀር ሓዊስካ ይስራሕና ዝሮ ግን ግዜ እንድሕር ዘይብልኩም ገዚእኹም ጥቀሙ ትኽእሉ ኢኹም ብሎኬት ግን ድማ ናይ ምግዛእ ምንም ዓቕሚ የብሉን ረቂቕ እዩ ፎኪስ እዩ ማይ ፀግብን ሕፃ እዩ ዝበዝሕ ስለዚ ገዚእኹም ተዘይትጥቀሙ ይምከር በዚ ኣጋጣሚ ካብኡ ከዓኒ ናይ ስሚንቶ ከዓኒ ክንደይ ኩንታል ይኣኽለና እንተልኩምኒ ያው እስካብ ብሎኬት መስርሒ ተኸይኑ ማለት ሲ ብሎኬት ኣብ ገዛ እንድሕር ትሰርሕዎ ኮይንኩም ናይ 2500 ዘለ እንኳን ብሎኬት ክንደይ ይኣኽለና እንተልኩምኒ ብኸመይ ትሰርሕዎ ይመስለኩም ሓንቲ ካሻ ሓንቲ 50 ኪሎ ማለት እዩ ካብ 40 እስካብ 45 ተውፅእ እያ ፅብቕቲ ተሰራርሓቶ ኮይና እስካብ 45 ተውፅእ እያ ማለት እስካብ 45 እንድሕር ክትሰሪሖሞ ጠንካራ እዩ እስካብ 40 እውን ይስራሕ እዩ እስካብ 35 እውን ይስራሕ ግን 35 ኮነ 40 ኮነስ ታይሞ ይስሚንቶ በዝሕን ተበዝሐ እውን ምንም ፋይዳ የብሉን ዋና ነገር ግን ማይ ምስታይ እዩ ማይ ብደንቢ ንጎድ ምሸት ጌርኩም ኣፀቢኩም ተስቲኹሞ ማይ ዘጥንክሮና ዝሮ ግን ኣነ ክሰርሕዎ ዝረኣኹ ካብ 40 እስካብ 45 እዩ ያው በቃ ብ40 ኢልኩም ሓዝዎ ስለዚ ካብ ሓንቲ ካሻ ሓንቲ
50 كيلو يزلكم زلهو 4 خينو كاب 100 كيلو دمو 80 توصلا مالتيو 80 اسكاب 9 تسعة تخوين نشتي حشا بزح كلن ديو 8 دما بطعم طنكارا قنجو يكون جن بتي ولا بتي 8 تسريحو ما يتزيز اجيو فرشخش خموالا يقارين 9 تسريحو ما يبرم من حس اجيو انكارا خونيو وانا زت انكرو ما ايونا كأوكعني أفتي خسر حوا خلوا خشخش حوا خلوا بدن بغشاش خلوا أو نحبرن بشخش خمر مات إنكار عايز خون سلازي لك عبيت واي 100 خنتال 100 خنتال مالتي حنت خنتال سميتو كاف 8 كاف 9 توز انتهلنا كل تشحن 500 بلوكيتكا خندي كنتال سميتو تولكم تسرحوا تخليهم ولا حبيرنا نسرح يزاقم يقول سلاسي دق عبيت واي معري كندي سلاسن حدن كنتال تودكم الله مالتي نخلتشن 500 بلوكيت ب8 حسيبيو سلاسن حدن كنتال سمينتو هي اخلكم الله مالتي من دقيقة عني انقدي من دقيقة حدا من دقيقة ناتو قماش يزودكم نايت بلوكيت مسرحس قماش يزودكم كعسرت حمشتس كعسرت شدشت كنتال لكم حزوه سلازي كم زي مثل كأوخ عن نيلسنيو نيلسن 140 كاري دقي أن وشتان اسكا 55 كنتال سيمينتو تزجاجوي هم مالتي سلازي 55 كنتال كدمر 30 حدن ندي خونلو 80 قال خونلو مالتيو دك عبيت وي معري ناي بلوكيت مسرح 30 حدن ناي منطقة 10 دشة ناي ملسن اسكا عفينو 55 لانت حيزنايو 100 كلتن كنتال سمينتو اللي نالو مالتي 100 كلتن سمينتو كنتال دمو ياو بتسرحوا ايوان سمينتو زغزا اخملو ايوان ገንዘው መብዛحዩ ካውም አጻል ካعني ነይ ሰራሕተኛዩ ነይ ሰራሕተኛ ደሞ በخبابي ስለዝፈላለ ማዓልታውሪ ካሬዲ ኮንትራክት ንዓካስኩም ይምልከት ያው ነይ ሰራሕተኛ በخبابيኩም ሕሰብዎ ካቦታና ቦታ ስለዝፈላለ ማለት እዩ ካሊ እንግዲህ ካሊ ዝረሳዕዎ ነገር ከም ዘይብለይ ተስፋ ይገብርና ከም ዚኣ ትመስል ናይ ብሎኬት በዝሕ ነገርኩም መንደቂኡና ናይ ብሎኬት ክንደይ يودون كل سرحنا ينينا لو معنتي انتاي زقارين يو ناي فينيشينج تاي زقارين يو فتسرحت نسو ناي كونديت مالتي كونديت كعني من الوقت حدا بزح يودكم من ناي كونديت نحنتي فرس 100 قرشيات غزا بزح زي يا وسق النسي خلقن ناتاتكم ناي سوكيت بزحي ناي سوكيت نازي مبرهم مدفن زلو ناتاتكم بزحي وحزي حدا سبب حزي دق عبيت وهي معري أبا حدا خلاص كلتا مبره مدفن 3 مبره مدفن حزي أبعلي تريقهم أبا حنت خلاص سكاف 3 مبره مدفن أبا حنت خلاص لعلي حمشتش دشة سوكيتات هو مالتيو إنا دق عبيت وهي معري الزين بتاع ميسفليو حدا رومانيو حنت مبره مدفن حنت سوكيت بق أسان بنصيق أن ملكت بتشا حنت سوكيت حنت مبره مدفن زي حزتها يود ولا منهم 3 4 زي قدكم يخلتم تام مالتيو حزن عايسكا 10 تمتام ودني خالص ودمو 3 4 5 تمتام كود يخال سلازين حنت تمتام حزيت اورجينال تخينو 10 3000 بزيحو كونديت 100 قرش بزيحو النازي زي لك فلي اي خولن زرزرغن حفشاوي حدا كلتا 100 شح كتمدولو تخليهم من سرحتنيو حزي او صالون حدا سب جيم لايت ويكعا بورد زيولك سرح يخل بفريم بتشاغيرو أزي بورد ويك عن جملايت بوتان تجيركم له مخعت جزاكم سفح توقينو نتا جملايت نا بورد ربلا على تسكال نعا بتشاسي حنت تمتام نتا على أفتا بورد بتشاتاتو نايس كور لايت هلو ناي جملايت هلو نقول زحز بيانس حنت تمتام تودكم مالتيو نعو وشت جمال جيرو نعو زبر هدومونيو سون حدا جمال كودكم يخالف لازم أزيدي بتاعم ترفيو مخعني حد كلاس بورد رح تقول لخينكم ناتين قانس سالون بتشاقن سالون درجة خلت خلاص هو بتاعم يسفح حالة امتأمل ودينيو حالة امتأمل ودين نزلكم زلهو نايزن سكور لايت نمش كعب بتشا مالتيو جيم لايت كعني جيمر يكون نزقبرو زي هلن كل زول تايز بحال سمو راسي عيش هالو دي قالت بحال نسو كال يخع جزء نايتن سكور لايت جنب جيمر وشت انزرا ناتات بتشا حنتي امتأم ودياتنا مالتيو
ካው ቃሚሱ ንዕኡ ገመዘ ተሓስካ ውሽጣ መንደቕ ዝሓልፈሎ ንሱ ደሞ ወላ ብዓይነይ ንረኣየ ደሞ ዙርያ መላሽ ገዛ ክሓልፍ ከሎ ንሱ እውን ሓደ ጠጣም ወዲኡ ክኸውን ይኽእል እና ደጋዕ ቤት ወይ ማዕረይ ኣብዚ ኣነ ክሰርሖ ኣይኽእልን ግን ቢያንስ 1-200,000 ግን ኣዘጋጅው ማለት እዩ እና ኣነ እንኳንስ ብትሕሳር ግዜ ልዕሊ 100,000 የወዲኡልና ሕዚ ደሞ ልዕሊ ዓፅፊ 7,500 ዝገዛኸው ሕዚ 13,000 ኮይኑ ዕፅፊ ይወስሕኒና ለዚ ልዕሊ 200,000 ቅርሺ ተዘጋጅውሉ እሞ እስካብ ሰራሕተኛ እስካብ ኮንዲት ካብኡ ያው ትርፊ ገንዘብ ሓዙ እምበር ከከም መስራርሑ እዩ ከምታ ዘልኩኹም እያ ሕዚ ኣነ ሳሎን ኣነ ማለት እዩ መጀመርያ ኮንዲት ክገዝእ ከለኹ ደሕና እዩ ነይሩ ዋግኡና ኮንዲት ክገዝእ ከለኹስ ኣብዚኣ ሓንቲ ግበርለይ እንታይ እዩ ደቃዕ ቤት ወይ ድሓር ዝተናስሐ ከሎ ብርግፅ ኣየናስሕን ዝተሰርሐ ስራሕ ኣየናስሕን ገንዘብ 100,000 ዋላ ብዘይኮነ ነገር ተጥፈአ ኢኻ እንኳን ሊያቋም ነገር ሰሪሕካሉ ማለት እዩ እና ኣነ ዓዘብ ኩሉሲ ቀታይም يخلكم لك خمنا وجه ستايل أو وجه خلا زرقوا بزي أجز كيتشن كابنيت كسر حل عيه بزي أجز ما بزي أخوينا جس كنت إحنا العيه بزي أخوينا سوكيت فرج جورا لا بزي أخوينا لاندر جورا العيه بزي أخوينا شارج موال جبرية أو بزي أخوينا محل لو تعجل أحنت خلاصي لعلش بدش تسوكيت غير اللوم معناتي ده حريهم قصرة خلى ناس زي جامد أنت مسأنايو أنتي كأكل يلك أما جرشة مالتي الناسي كل خان تنسخاتكم تدري وند حراهيركم جامد دعمي زودك هكذا حزي كوين خري خلقه عادة بتحس عرس لز جزاه وفتعي كذي حز لازم لاتكم أنا ما ينسلني نبى جزاهم كم تنسخاتكم تدلي وكل ما عليكم نحرات تسرحوا هينكم وجوا بالزحيون مبالي الناس لكم نسامبل حنت جزا حنت سكيت خينا قدامه بقى بقليلة ودوا تخليهم نا أزوي يتفعل على يدك عبيت وين معري نايلو ما عند بدي زي أنس نيرام فقصال تاي أرينا له سيراميكنا نيكو زقاري ነገር ደግሞ አቀጻል እንሰርሐና እና ከምታዘልክኹም زقاري ነገር ተልዩ ቡሽት መስመር ኸውን ኢኹም እና ብጣዕሚ ናንፈትወኩም ንኽብረኩም እንሰሰነይ ክብራት ሕዋተይ ባይ ባይ